وداك الميكرو باش دير فصل الزبل جيت تبع انا تبع الزبل ما امك ثاني مستنى على الله واش دير هنا الزبل تيمشي للزبل اش هاك لي الزبل ما ناكلش انا زبان جاي نقول لهم انت نشوف غير هادشي هاد العمه بعدا مساكن اللي جمع هادشي كامل هما نقاو الدنيا الله يرحم ليهم والديهم وراه خدامين بخير وعلى خير الله يفاجئ عليهم على والديهم منين نقاو لنا هاد المدينه هنا شوف الدنيا كي دايره ها كلشي نقاو والله العلي والعظيم لا كلشي مساكن تنقاو ما خلاو حتى شي حاجه تعاونتي معاهم تعاونت معاهم انا ما نتعاون مع ماشي خوتي كلشي مسلمين حال بحال غير المواطن اللي خصو يبدل الفكريه واحد شويه يعودوا يلوحوا الزبل هنا هاك واحد يلوحوا فيهم تيشبعوا ما باقيش يديروه في الارض ولا في شي حاجه باش بقى لنا المدينه نقيه تاع عندنا ويبقى المغرب نقي افتخار الله يخلي لنا ملكنا ونكونوا بخير وعلى خير باش تبقى المدينه نقيه لا مراكش ولا كل شيء كاع المغرب يكون نقي واش تدير ثاني واش تنزي ثاني انت تشوف واش تنزي تنزي راه هما الناس راه نقاو هاد الزبل انت تشوف راه الحي خلاو زين نقي راه ماشي بالشارع راه بلاصة السكن فين ساكن الناس الحي تاعو هادشي راه قادو الله يرحم ليهم والديهم ويستر عليهم ما خلاو لا ميكروب لا خمس لا حتى حاجة والله لا حيدو عنا هادشي كاملو الله يفاجئ عليهم والسكان تاهما الله يعمرها دابا كلشي تيلوحو هنا دابا في البركاس هاد الحي كاملو أنا خير حتى حاجة خايبة كلشي زين الله يفاجئ عليهم وهاد النهار وهادشي راه نقي تيبان والله يستر عليكم ارجموا وحدكم واحد لكم وليداتكم وخوتكم تعاونوا معنا باش تكون المدينة نقية ويكون المغرب نقي زين ما قايلنا حتى شي حاجة اللي جاي يدوخ أنت خويا حنا دابا في عين شعبي هو تزول المساكين هما راه جاو مساكن نقاو هادشي الله يرحم ليهم والديهم ويستر عليهم راه ما خلاوش شي حاجة باش يكونوا الناس ناعسين بخير وعلى خير ها هما راه كملوها الله يرحم ليهم الوالدين وانت الله ينعلبوا حياة با تمك والله ما كرهت امك نديرك في هاد البركاصة ويديوك يغبوك عليا بارك عليا حماق عرفتيني الله يعطي لدير امك الحماق الله يجعلهم يديوك لا قدام وتفخ عليا انا عرفتي ضربت بوعلى دين حياة امك